حبابي، j'espère que vous allez bien. حي عليا. خليني بس كيف تطيح. سلام الحباب، j'espère que vous allez bien. هذه درتها لواحد اخينا، يا اخينا بعد الشيء اللي حكيته كل، وكاينين ناس مساكن حابين يزيدوا يضربوه لي تانك حشاكن. واحد بعث لي message، واحد بعث لي message قال لي عجبتيني حبيت نتزوج بيك، هل انا بضاعة؟ تشوفيها بضاعة؟ بنت بضاعة انا حبيتي تخطفني c'est tout، بنت لك انا تاع زواز. عمال كنت تزوج بيا ندير لك اكثر من راجل هذاك خرج في لاطير تقول لك فاطمة تضربني، انا نضربك يوميا من الصباح حتى الليل، نهبلك ندخلك سبيطات المهابيل، خاك مني. شي كلمة زواز هذه، الشي اللي صرا فيها العذاب كله تهضر عليه الزواز، كيف عجبتني نتزوج بك؟ وزواز ليلة تدبيرو عام مسيو. اختار شريك حياتك، اختار شريك حياتك. تعرف الكلمة هذه؟ on est en 2020. شحال ندير بزواز؟ زوج مرات وتحشى لي زوج مرات، الحمد لله عندي ولاد، عندي خدمتي، حمدتك وشكرت. كما قلت لكم الاول ضربه لي من قدام والاخر ضربه لي bien تاع شوف نقول لكم تاع ال deuxième حسيت به bien comme il faut، والله bien comme il faut، يعني عنده واحد المدفع دفعحولي bien comme il faut. حي انا مازال نتزوج، انا تزواج بنتك تزواج انا، ونهار نحب نديسيدي نتزوج انا نختار شريك حياتي، مش هو اللي يختارني، انا نختارو، فهمتي؟ نختارو حنا بعضنا في زوز، مش واحد يجي يقول لي انت عجبتيني حبيت نزوزك. انا مش بضاعة، انا مش تاع بيع، انا خدامه، انا بدراهمي، انا لاباس عليا، مانيش غنية مانيش فقيرة خلاص، الحمد لله عندي واش ناكل، عندي واش نشرب، عندي وليداتي قدامي، الدنيا وما فيها. انا ما بقيت نضحي حتى على راجل، انا نخمم على روحي درك، على الايامات العمرات اللي مازال لي، العوام اللي مازال لي. حبيت عزيزي اي واحد يقول لي كلمة تاع الزواج نولي نكرهو، انايا يكون ami تاعي même يولي كيما خويا نولي نكرهو، عندي عقده نفسية. تعرفوا شي عندي عقده نفسية تاع الزواج هذه، ضريت بزاف في حياتي من الكلمة هذه. c'est bon ما بقيتش تقولوها لي ami، ما كان حتى مشكل، عندي les amis حتى لهنا رجاله، نساء ما عنديش بزاف، بصح عندي فحلات، بصح les amis رجاله عندي حتى لهنا. بصح كلمة تاع الزواج هذه نكرهها في الدم، نحبهاش. مشيتي نتزوج 2021 عجبتيني حبيت نتزوج بيك، بنت الكاع راني، بنت الكشكار راني، وحب كاينين واحد كيما نحب لهمش يقول لك انت عزوزه وشارفه وما كان حتى واحد يقبل بيك. ايه انا عزوزه وانا شارفه وما كان حتى واحد يقبل بيا، علاه جايين تخنتبوا بيا تقولوا لي ارواح نزوز بيك، الاخر يجي يقول لي نحسها لك، الاخر يجي يقول لي ندخله لك، الاخر يجي يقول لي ما نعرفش هو. انا صغير خويا اختي، اختاروا شريكة حياتكم وما تزوجوش ليه non، فريكونتيوهم، مشيو معاهم، تعرفوا عليهم، parce que الزواج هذا تاع حياتك، ما كنتش حتزوجوا عامين ولا تزوج في الصيف وفي الشتاء تطلق، non، خاصكم تفريكونتيو les personnes هادو مليح وتعرفوهم مليح. نهضر كي على الراجل كيما نهضر على المراة، ما تزوجوش comme ça c'est tout parce que كبايره ولا parce que كبرتي ولا parce que ما لقيتي حتى واحد يديك، non، يجيب لك ربي القسم تاعك. ولا كان قعدتي وحدك ولا قعدت وحدك il est où le problème وراح المشكل حتموت، هم قدان واحد عاش وحده toute sa vie il est où le problème. بصح تختار شريك حياتك faut non c'est pas bon، parce que تضر روحك، ما تضر حتى واحد، جي غير فيك نتايا. ونقول لك كي تجي فيك نتايا والله فيك نتايا واحد ما يبكي عليك، واحد ما يستعرف بيك. انا نهار طلقت المرة الاولى بقيت عام، après دخلت سبيطار psychiatrique، قعدت فيه شهرين. الثاني راك عم بالكم درت tentative suicide وبقيت في الكوما 15 يوم، ومن بعد رحت سبيطار. يعني c'est dur مرا باش تطلق، c'est pas facile. المرا عم بالكم كي تكون مطلقه الرجال يطمعوا فيها، النساء c'est dur باش يعطيوها confiance، يقول لك on sait jamais تخرجنا مع الراجل تاعنا. يعني خصتني vraiment القوة والارادة vraiment باش نتغلب على المشاكل هذيك وباش ندير بلاصتي في المجتمع هذا malgré je suis divorcée. يعني حنزيد نعاود منه وجديد ونزيد نتمرمد وما الاخر. راجلي الاول انا اللي demandé الطلاق parce que كان يضربني بزاف، il m'aimait trop، كان يبغيني بزاف et tout، كان محوط عليا بزوز يدين هكا. ما عنديش حتى droit نقول. مرة قلت للمراة، قلت لها bonjour، كنا في Leclerc et tout وشريت واحد service à café، قلت لها juste bonjour. هذيك المراة تروح boîte de nuit وانا ما واش دخلني فيها، انا جارتي، قلت لها bonjour. عم بالك ضرب، هز داك ال service ضربني بين الراس تاعي، لقيت روحي في السبيطار، عيني زرقاء هك وما شكيتش بيهم، بقيت مخبيه مخبيه مخبيه. J'étais une femme battue pendant 15 ans. بعد على الاخر في à la fin عاد ما نصعرفش، عدت يضرب وانا نضرب، يضرب وانا نضرب، عدت ما نكديروش خلاص. عدت كي ندير هك يديا ضعف، غير ندير يديا هك يتفجع يتخلع هك، عم بالو شوف شباح نضربو بحاجة، parce que اعصابي عدت ما تحملش. وش هو يا عباد ربي، راجل يخرج يروح يخدم ويخليني في الدار، يدير عرف تاع زلاميت بين الباب والكادر، وانا كي نمسح quand je lave par terre et tout نحل الباب et tout يطيح هذاك العرف تاع زلاميت، وانا ما نديهاش في الشي هذاك. يجي يعطيني طريحه تاع كلاب، يقول لي خرجتي وانا ما خرجتش. حقرت حقرت vraiment، توصل حتى حشاك يحط يدو حشاك في المهبل تاعي ويشوفني، يقول لي كان رقدتي مع واحد ولا لا. يحط لي واحد الكعبة تاع الحلوى à chaque fois يحطها لي حدا vase ولا كي يدخل يدير هك t'as fait la poussière ولا لا. Des fois نحي كلش، des fois ندير juste هك، c'est tout، c'est pas obligé tous les jours. يعطيني طريحه كلاب. تهضروا لي على الزواج، شو من الزواج، شو من الزواج. انا بقيت نتقبل راجل انا بصح vengé ت منه vengeance تاعي. رحت نعقب الكود تاعي دير ال permis quoi، ديت الكود، درت 20 heures تاع la conduite، حرمها لي، قال لي تقعدي ما تعقبش ال permis تاعك. الراجل هذاك يخزر، هو قاوري مسكين ما يخزر حتى في واحد، c'est un Français، regarde personne، يخدم في الخدمة تاعو. Juste باش ما نعقبش ال permis هذاك قعدت في الدار، قفلت فمي واستحملت الويل، الويل الكحل، الويل الكحل عقبوا عليا. رحت للدار تاعهم vacances، ولدي العشية جاي يطلب الكسره، قالت له احنا ما ناكلوش الكسرة العشيه، ناكلوها غير في الليل. يا ود قلب العزرين تاعي، قلت لها c'est quoi le monde اللي راكم عايشين فيه يا عباد ربي؟ راكم الدراهم غير الكريستال يضرب في الدار تاعكم، و les meubles تاع الليكس والفيلا كيفاه دايرة في البلاد. قلت كما راجلي هو مجايه ويسكن في وادي ميزور، وجاية الفيلا تاعهم في واحد الجبل هكا، حانوت ما كانش à côté، خاصك تمشي vraiment ولا طوموبيل. هذاك الوقت ما كانش عندي ال permis tout، و même عندي ال permis ما يخلينيش نخرج وحدي. هاكو الدراهم روحي شري لي الكاطو لولدي ولا خليوني نخرج. ما كانش خارجه وما نروحوش حنا. وكيفاح تفرا؟ بقيت انا نتناقش مع زوجتي، ما حبيتش يعني نتعارك معاها ولا نطيحت لها ولا كلش، بصح قلت لها الشيء هذا مش معقول. حنا في دار بابا تروحي تلقاي الكسرة ديما في القصعه ومحطوطه، اي واحد يجي ياكل. احنا ما عندناش هذاك. انا كبرت في الخير، ما كبرتش كيما هك. جات ma belle-sœur، قالت لي pourquoi tu parles comme ça avec ma mère et tout، مع الغش et tout. ونحكمها نحكمها وطحت فيها بوم بوم بوم، عطيتها طريحه تاع كلاب، يا طريحه تاع كلاب ما قدروش يفكوها من تحت مني بالينار. والفاميله كل تلمت عليا، بداو الكل يهضروا بالقبايليه كلش، وانا بديت نفهم شوية القبايليه. ما هضرش عليكم القبايله، راكم فيكم وعليكم. المهم بقاو جا شيخي هزني، ما حشمش، هزني كيما هكاك ولحني فوق السرير وطلع فوق مني وحط لي يديه لهنا وبقى يخنق فيا يخنق فيا حتى انا قريبه حنموت، قريبه حنموت، ما بقاليش واحد نموت، واحد ما فوقني، واحد ما فوقني، قاعدين غير يشوفوا c'est tout، راجلي ما فوقنيش. ونهز يدي مليح وندور له القلاوي تاع الشاك، دورتهم له مليح comme il faut. قال اي تما سيبني. جيت نشوف لقيت des bleus لهنا قريب مت، هما قاعدين كل يضحكوا عليا. بقيت في ال chambre هذيك الليلة كاملة ما حبيتش نخرج، قاعدة غير نبكي c'est tout. قلت له تديني، قال لي ما نديك حتى البلاصة، قلت له تديني chez mon père je m'en fous. خمم خمم خمم، قال لي d'accord غير غدوه نشوفك طاكسي. النهار هذا كامل ما خرجتش نكمل البيت هذيك، بقيت بلا ماكله بقيت بلا والو. مشينا كي وصلنا للدار تاعنا بلا غاج، شيخي راح معايا باش زعما يقول mon père ويقول يضربني ويزيد يهضر عليا تانك. شوفوا الظلم كيف مداير بعينيه. Parce que صاحبي comment صاحبي qu'est-ce que je raconte، mon frère صاحبو يديروا حوايج مع ال business des escrocs كيما بعضهم، كيما خويا كيما هو كيف كيف. المهم ما علينا، حنا دخلت وانا زيت القصعه من الكوزينة تاع مرت خويا وتاع مرت بابا، زيت له القصعه تاع كسره، قلت له tiens، قلت له شفتي كيف الكسرة حنا عندنا malgré ما. المهم قال لخويا باش نزيد نقول لكم حاجة، lave-linge كاينه عندهم، ما تخلينيش ma belle-mère ما تخلينيش نغسل فيها القش تاع ولادي tout، خمس ولادي tout. ما نعرفش نغسل بيديا، jamais lavé avec mes mains tout. انا كبرت ب lave-linge، ما كبرتش quand même نشمخ كاكا وندير ولادي comme ça وغامه قافله c'est tout. سد الباب هذه ما نهضرش عليه. قال خويا الكبير هذا صاحبو، قال له خويا حيجي يدخل فيا tout، وبعد بابا جاي يجي ابني tout، قال له qu'est-ce que tu fais tout. Après هضرت مع mon père قلت له شوف رقبتي tout. Après بابا يبغيني بزاف tout، ما عليا. شوفي قال له تقتل لي بنتي وعندك وجهك صحيح وزيد تهضر بيه تانك. بابا خطير العيب tout، ما يحبش تعيب مع الناس tout. قال لي viens viens بنتي viens، انا رايحين نخرجوا شوية. بقى يصبر فيا ويهضر معايا، قال لي بنتي. المهم خرجت انا وبابا et tout، بقى يصبر فيا، قال لي عندك خمس ولاد واش حديري بنتي. ورحنا لواحد الحانوت et tout، كنت صغيرة et tout، كان يبيع pomme d'amour هذيك اللي كنت تعرفوها، واحد الحانوت et tout ما يعرفوها الناس اللي ولاد بلادي. حنا تميت كشرا لي واحد الحلوة هذيك، بقينا قاعدين نحكي ودرنا شوية على رجلينا، ومن بعد دخلت للدار et tout. وهذه شوية برك ما حكيت هي، ما كان والو، هذه c'est rien du tout، هذه juste un petit peu c'est tout. تهضري لي عزوز، انا مازلت نقبل راجل، انا مازلت نسبورتي راجل ونتحمل راجل، وما نقولكمش واش دارت فيا عزوزتي الثانية، واش دارت فيا يما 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 يما. هذيك كي نروح قدام الفريغو باش نجبد القرعة تاع الماء وهي ما تقدرش تمشي، تقول لي بلاتي، تهز العكاز تاعها وتنوض بالسيف وتجي قدام الفريغو وتحلو وتقول لي qu'est-ce que tu veux. يا ونتعجب يا ربي، او نتعجب. هذا اني نروح vacances برك، انني عايشه لهنا او في دار راجلي، هي ما تروحش لدارها، تجي لدار راجلي وتقعد تميت ودير عليا الباربو، ونسكت ما نقول حاجة، نقول مرا كبيرة. بصح الشي هذايا يعني ما نعرفوش، اني ما كبرتش فيه. العيد تاع ربي نذبحو، راجلي يخرج نشويو عيد قدام مرة تميتك، اقسم بالله ما ندوق الشوا هذاك حتى يجي راجلي. كي يجي راجلي يجي هذا تاني يجي خابط ميت ماكل برا كلش، وانا الجوع يقتلني وبدراهمي. انا اللي نصرف تميتك. راجلي باباه ربي يرحمه عنده الحانوت تاعهم لاباس عليه، يروح من الحانوت هذاك يجيب النهار تاع امه ويجيب تاعهم، ما يضربوا الصوار تاعهم هنا وانايا في المصروف كلش، وزيد ما نصرف والو، ما نقدرش ناكل، c'est impossible، ما كانش حتى يكون الراجل تاعي باش نقدر ناكل. والراجل تاعي يوميا يروح على 4، يروح على 2 du matin، وين ياكل وما ياكلش s'en fout، mais هي elle est comme ça حتى على الاخر à la fin. وكل يوم اي خاصة حاجة، خاصة حاجة، وانا نقضي هاكي دراهم نقضي. à la fin كي كرهت درت لها خدامة، غير خليني عليك tranquille c'est tout، ونخلص الخدامة هذيك. بصح واحد النهار فقت قلت وش بيا انا نروح لهنا البنكة تسني الزملاين او مالي على الحالة دي. المهم واحد النهار et tout ترببت، طلع لي vraiment الدم et tout، قلت c'est quoi la misère هادي. واحد النهار et tout 3 ايام خاص الفلفل كحل، خاص الفلفل كحل، خاص الفلفل كحل، وانا عطيتها في اللور. من بعد à la fin عدت ما عمباليش بها، نهبط لتحت نجيب ساندويتش ناكل، نوكل ولادي et tout، ما عمباليش بها خلاص، لا علاقه، ما يهمنيش فيها انا، تتناك تاكل ولا ما تاكلش ولا ما عمباليش بها انا. راجل الصباح كي ناض خارج، هو يجي مدروقي déjà من اساسه سكران، ما عمبلوش، ما عمبلو بوالو. عيطت له قلت له viens، قلت له خاص في لك حل امك 3 ايام تطلب لي فيه. شوفوا هزيت لها من القندوره وهبطت string، قلت لهم ها الفلفل كحل من اليوم، قلت لهم لا علاقة بيا انا، ni فلفل كحل ni فلفل احمر، ni عن بالي بالدار هذيا ما بقيتو تطلبوا من عندي. المهم انا حكيت لكم شوية برك من حياتي، حياتي طويلة بزاف et tout، عقبت فيها ميزيريه بزاف et tout، malgré راني في فرنسا وبكواغطي وبداري وبدراهمي وكلش، بصح داروا فيا عزايزي، يعني شو نقول، ربي يسمح لهم، لا كان سمح لهم، لا كان سمح لهم على العذاب اللي يعذبوني فيها، mais معليش. شحال نزيد نقول لكم، الله يهدي من خلق، c'est tout. انا متعقده نفسيا من الزواج، impossible impossible نتزوج في حياتي. وحتى لو كان درت علاقة مع راجل، يعني هو في الدار تاعو وانا في الدار تاعي، ما نفتحو، بصح ما يجي عندي ni والو، انا اللي نروح عنده. وخاصني راجل فحل، لقاو لي راجل comme بوتين انا نتزوج به، لقاو لي راجل comme بوتين نديه انايا، ما كان حتى مشكل. انا يعجبني الراجل يعود عنده هنا، هنا يعود هنا عامر، مخ تاعو خامج، فهمتوا؟ يعني يعرف حوايج بزاف. ما نديش كاع انايا علاه، و déjà انا من اساس وربي طيحني ديما في الناس اللي عندهم باش نعيش الفقر. لا ميرسي، الفقر ما نحملوش، لا اريد، لا اريد الفقر. انا نتشائم من الفقر ونتشائم من la misère، زوج حوايج هذوما ما نحبهمش في حياتي، la misère والفقر، ما تهضروليش عليهم، عشتهم زوج هذوما نكرههم. الاعداء تاعي هادو هما الفقر و la misère، الزوز هادوما من حياتهم باري عليهم بال rouge، jamais تسمعوا بيا في la misère و jamais ندي فقير. انا نقول لكم صح، ما نقولش احنا عندي واحد غير بصح واحد واقف. واحد قال لي مازلتي تبغي راجلك على الاخر؟ parce que انا نحكي لكم les histoires تاعي، parce que الناس طلبوا مني نحكي لكم شوية من les histoires تاعي. خويا انا مبقيتش نبغي راجلي، ما نبغيه ما نكرهه، tu vois، راح تمحى من حياتي، تمحى تمحى. وقت اللي هذا مبقاش عندي انا، مبقاش ي fonctionner حتى على واحد. هذا يعني قلت لكم نهار نكون en relation مع واحد عرفوني باللي relation بهذا مش بهذا، هذا c'est fini، ما بقاش يخدم، ما بقى فيه والو، هذا ça y est فرغ. ما عنديش واش نمد للراجل هنايا، ما كانش نخدم هذا نديه بهذا، ندي راجل تاع الصح اللي يقدر يعيشني، اللي يقدر يخرجني من la misère، اللي يكون حنين معايا.